أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد سعيد دافع البلاء والوباء والبعد والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللون والقلم سيد الأرض والأجر اسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى قدر الدجى صدر الهدى الهدى في الورى باسماء السلام جميل الشيخ شفيع صاحب الجود والكرم والله واصف وجبريل خادم والبراق مركب والمراج سمع وسداس المنتهى وقاب وقاب قوسين مدلول والمدلول مقصود والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين الشفيع قصيد النبي الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين أسرات الصادقين مصباح المقربين وحب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين والقبلتين وسيلة عاف الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين يد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين
अबुल कासिम मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह नूर मिन नूरिल्लाह नूर मिन नूरिल्लाह नूर मिन नूरिल्लाह या मुश्ताक़ुन बिनूर जमालिही वला वला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ खिसाली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तस्लीमा
रसूल चिश्ती साहब की रसूल चिश्ती साहब की सत्यों के सीधी खुली अता फरमा सीधी काम अता फरमा उनके सही हसन के सत्यों पर हम उदय फरमा अपने हबीब की सत्य मौला ये जितनी भी बहारें हैं मौला सबको आपस में प्यार रसूल के सिफात अता फरमा मौला जितने भी हाज़रीन मौला अपने महफिल है मौला अपनी सबकी मुरादों को पूरा फरमा जितने भी दरबार शरीफ में मौला हाजिर हुए हैं मौला सरकार के इस जश्न में मौला हाजिर हुए हैं मौला अपनी सबकी मुरादों को पूरा फरमा सब ज़ाहिरी से सबकी मुरादों को पूरा फरमा मौला अपने हबीब की सत्य हम सबको हमेशा हमेशा मिलते थे हबीब की मोहब्बत में सारी ज़िंदगी शामिल करने की तौफीक अता फरमा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम